مش عارف ايش اعبر صراحه. انا تعب قليل، ولكن والله ما انا عارف ايش الواحد يعبر بدموعه، دموع الفرح، ايش يقول، ما انا عارف ايش اقول لكم. ابصرتم بالنسبه للهدافين كانوا رائعين جدا، الا واحد يعني راحت عليه لكن عادي. ولكن الحارس قدم بطوله اسطوريه. انا ما قد شفت حارس واثق من نفسه كوثوق هذا الحارس اليوم. الصراحه اعتبروا الكأس مغربي خالص مخلص، مغربي ان شاء الله، عربي مغربي سيأخذ الكأس وسيتجولون فيه على كل الدول العربية. اذكروا كلامي هذا ان شاء الله. اذا كان هذا لعبهم، واذا كان الحارس هذا الموجود ان شاء الله، لن يستطيع احد اختراق هذا الجول ابدا، وجود الحارس ان شاء الله. الصراحة حتى لو ما وصلوش للنهائي، لعب اليوم سيؤرخ التاريخ، سيؤرخ في التاريخ. يعني خرجت اسبانيا، يعني اكثر الناس كانوا يراهنوا ان المغرب سيخرج اليوم، فقدم بطولة وملحمة تاريخية لن ينسيها عشاق الكرة ابدا. بالنسبة للاسبانيين لن ينسوا هذا الهزيمة، وفي هذا المونديال وعلى ارض عربية مستحيل ان ينسى، يعني في كرة القدم او في تاريخ الكرة. الصراحة يا جماعة الف مبروك لكم جميعا، يحق لكم اليوم ان تفرحوا اعظم من الفرح الذي فات. اليوم فرح وكأن احنا استلمنا الكاس صراحة. خلوني اشوف